أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج
لقادر خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر صدقت يا رب